أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. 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 ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير.
ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير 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 اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن
عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم بارك لنا فيما رزقتنا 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 اللهم بارك لنا فيما رزقتنا
اللهم إني أسألك رزقا طيبا واسعا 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 اللهم إني أسألك رزقا طيبا واسعا